السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم الأستاذ كريم ايكونوميست في هذا الفيديو الجديد. الفيديو خاص بالمادة ديال لا كونتابيليتي دي سوسيتي. هذا الفيديو رقم 9 بارتي 9 اللي ان شاء الله غادي نشرح لكم فيه لي فري بريليمينير. دونك غنهضر لكم على لي فري بريليمينير اللي كتخلص لونتربريز من كدير لا كونستيتيسيون ديالها. هاد لي فري بريليمينير اللي كيدخلوا فيهم لي فري دي كونستيتيسيون اللي فيهم لي droits d'enregistrement ou les honoraires ديال par exemple les honoraires d'un notaire. وكاين les frais préalables au démarrage اللي كيكونوا فيهم les taxes notariales ou les frais de conservation foncière المحافظة العقارية. وكاين les frais de publicité. دونك ان شاء الله في هذا الفيديو هذا غنشرح لكم كيفاش كنحسبوا هاد لي ديفيرونت فري وكيفاش كنديروهم اوسي لا كونطابيليزاسيون في الجورنال. دونك غنبداو اول حاجه بلي فري دو كونستيتيسيون. لي فري دو كونستيتيسيون كاين فيهم لي دروا دونجسترومون وفيهم ايضا لي زونورير ديال النوتير. دونك بالنسبه لي دروا دونجسترومون المهم هذا الفيديو هذا غنخدم سولون لو كود جينيرال دي زامبو ديال 2019 على حساب المدونه ديال ديك المدونه ديال الضرائب ديال 2019. دونك غنخدم بالقانون الضريبي ديال 2019 اللي كيتجدد. المهم بالنسبه هاد لي دروا دونجسترومون راه كيختلفوا من عام لعام على حسب القانون الضريبي الجديد اللي كيكون في مشروع الماليه لوا دو فينونس ديال كل عام. دونك هنا غنخدم بهذا الشيء اللي كاين في مشروع الماليه ديال 2019. دونك بالنسبه لي دروا دونجسترومون كاين دو كا. كنحسبوا لي دروا دونجسترومون ديال لي زابور بيور سامبل اللي هما الكابيتال سوسيال. وكاين لي دروا دونجسترومون ديال لي زابور ا تيتر اونيرو يعني لي زيليمون دو باسيف لي ديت. دونك اول كا غنبدا بها هو الكا ديال ابور بيور سامبل يعني كيفاش كنحسبوا لي دروا دونجسترومون ديال ابور بيور سامبل. دونك بالنسبه للقانون الماليه والقانون الضريبي ديال 2019 كاين جوج الحالات. إلا كان لاسوم دي زابور بيور سامبل يعني الكابيتال سوسيال أقل من 500 ألف درهم، دونك هنا كتخلص لونتربريز واحد دغوا فيكس اللي هو 1000 درهم. إلا كان أقل الكابيتال سوسيال ديالها ولا سوم ديال لي زابور بيور سامبل حيت الكابيتال سوسيال هو لا سوم ديال لي زابور بيور سامبل. دونك إلا كان الكابيتال سوسيال أقل من 500 ألف درهم دونك هنايا كتخلص واحد دغوا فيكس اللي هو 1000 درهم، هادشي اللي كتخلص 1000 درهم سولمون. أما إلا كان لا سوم دي زابور بيغ سامبل سيتيغ لو كابيتال سوسيال كبر من 500 ألف درهم أكبر من أو يساوي 500 ألف درهم دونك هنا كيكون لو دروا دو طو فيكس اللي هو 1% يعني كنشدو يعني عندنا دروا دونغيسترومون ديال ابور بيغ سامبل هو لا سوم دي زابور بيغ سامبل اللي هو الكابيتال سوسيال كنضربو 1%. دونك هكا كتحسب دروا دونغيسترومون بور لا بيغ سامبل. دونك هذا اكزومبل هنا. Une société est constituée par les apports suivants. Donc apport en numéraire فيهم 600 ألف درهم. Les apports en nature عندنا fonds commercial, terrain, marchandises ou créances. Donc هادو هما les éléments. Donc نحسبوا la somme des apports pur et simple اللي هو الكابيتال سوسيال هنا مع عدد التشييدات. دونك تجمعوا لابور en numéraire زائد نزيدوا ليه الفون كوميرسيال نزيدوا ليه التيران نزيدوا ليه المارشانديز نزيدوا ليه لي كريونس. دونك هنا يعطيني كيساوي مليون ديال الدرهم. دونك هذا هو الكابيتال سوسيال مليون ديال الدرهم. دونك هنا كنلاحظوا بان الكابيتال سوسيال يعني لا سوم دي زابور بير سامبل هو اكبر من 500 الف درهم وعلى حسب داكشي اللي قلنا في الاول. دونك قلنا الا كان الكابيتال سوسيال اكبر من 500 الف درهم هنا لو طو كيكون فيكس دغوا فيكس بواحد لو طو ديال 1%. ها كيفاش كتحسب لي دغوا دونغسترومون ديال ابور بير سامبل كنشدو الكابيتال سوسيال ولا لابور بير سامبل لا سوم ديالهم كنضربو في المية. دونك يعني هنا غنشدو دروا دونجسترومون هو لا سوم دي زابور بير سامبل ديال الكابيتال سوسيال غنضربو 1%. دونك واحد هي مليون لقينا هنا في الكابيتال سوسيال غنضربو في 1%. دونك 10000 درهم. دونك هنا هذا اكبر من 1000 درهم. دونك لي دروا دونجسترومون بور سيت سوسيتي اي دروا دونجسترومون هو 10000 درهم. المهم هنايا خاص ملي كنحسبو خاصو يكون اكثر من 1000 درهم. دونك هنا لقيتو اكثر من 1000 درهم. دونك هنا لي دروا دونجسترومون ديال لي زابور بيغ سامبل هو 10000 درهم. دابا نشوفوا الحاله الا كان عندنا كا دي زابور ا تيتر اونيرو. Les apports à titre onéreux sont imposés au droit de mutation suivant la nature des biens apportés et l'affectation donnée au passif prise en charge
par la société constituée. Le droit fiscal marocain prévoit un barème dont les taux sont variables selon la nature des biens apportés. Donc, هنا بالنسبة les apports à titre onéreux كتطبق عليهم واحد القانون اللي هو ديال ليميتاسيون، يعني كيكون عندهم دي طو خاصين على حساب لا ناتور دو بيان apporté et l'affectation donnée au passé. دونك هاد لي طو هادو كيختلفوا على حساب كل عام، على حساب القانون الضريبي ديال كل عام. دونك هاد لي طو انا اللي داير هنايا هادو لي طو اللي كاينين دابا في 2019 اللي كاينين في العام ديال 2019 اللي مطبقين. دونك على حساب لا ناتور دو بيان وعلى حساب لافيكاسيون اللي دايره لونتربريز، يعني ان هاد الباسيف علاش ان بي تي، واش هاد الباسيف كيطبق على لي زيليمون انكوربوريل ولا لي زيموبل ولا لي تيران ولا لي زوبجي موبيليي ولا لي ستوك ولا لي فيت كوميرس. دونك هادو هما الحالات اللي كاينين. دونك غنشوفوا دابا لي طو. الا كان ان هاد الاليمون لي امبيتي باغ ان باسيف اللي هو اليمون انكوربوريل سيدير فون كوميرسيال، هنا لو طو كيكون 6%. الا كان لي زيموبل الكونستركسيون باغ اكزومبل 4%. الا كانوا لي تيران 5%. اي كانوا اوبجي موبيلي بحال لي ماشين لي فييكول لي ماتريال انفورماتيك لي موبيلي دو بيرو هادو 1.5%. اما الا كانوا لي ستوك لي مارشانديز لي برودوي فيني لي ماتيير بروميير aussi les créances clients 1.5%. إلا كانوا effet de commerce 1%. وأنفا إلا numéraire عنده 0%. numéraire عنده 0%. دونك دابا غنشرح لكم كيفاش كنخدموا هادشي. دونك une société anonyme est constituée des apports suivants: apport de monsieur X, apport en nature جابلنا monsieur X اللي هما terrain, fonds commercial, machines, marchandises et dettes fournisseurs. Les apports des autres, on a apport en numéraire de 400 000 dirhams. Donc, calculer les droits d'enregistrement. Donc, les droits d'enregistrement, je ne sais les droits d'enregistrement des apports purs et simples, et les droits d'enregistrement des apports à titre onéreux. Donc, هنايا أول حاجة غنديرو غنحسبو لو droit d'enregistrement des apports purs et simples. Les apports purs et simples هو كنجمعو لا somme des apports، يعني الكابيتال سوسيال. الكابيتال سوسيال كيفاش غيتحسب؟ الكابيتال سوسيال نشدو لي زابور غنجمعوهم وغنقصو منهم لي ديت، يعني غنشد ابور نيميرير زائد تيران زائد فون كوميرسيال زائد لي ماشين زائد لي مارشانديز، ولكن لي ديت كيتنقصوا، يعني غنقص لي ديت. دونك هكا كنحسب لا سوم دي زابور بير سامبل سيدير لو كابيتال سوسيال. دونك ها هما دونك 400,000 درهم زائد 100,000 درهم زائد 80,000 درهم زائد 80,000 درهم زائد 60,000 درهم ناقص 60,000 درهم ديال لي ديت. دونك خرج لي 660,000 درهم. دونك هذا هو الكابيتال سوسيال. دونك لي droits d'enregistrement ديال لي زابور بيور سامبل هما 660,000 درهم مضروب في 1%. علاش درت في 1%؟ حيت 660,000 درهم كبر من 500,000 درهم. دونك انا غادي كونط طو فيكس اللي هي 1%. دونك لي droits d'enregistrement ديال ابور بير سامبل هاد 6,600. دونك هذا تيبقى ثابت، ولكن انا مازال ما حسبت لي droits d'enregistrement اللي خصها تخلص لا سوسيتي، حيت لي droits d'enregistrement هو لا somme ديال لي droits d'enregistrement des apports purs simples زائد لي droits d'enregistrement ديال الابور ا تيتر اونيرو. علاش؟ لان كاين عندها واحد ديت، هاد الديت هذا خاصني نحسب ليه لي droits d'enregistrement ديالو، كيتسموا لي droits d'enregistrement ديال لي زابور ا تيتر اونيرو. دونك هنا سولون بليزيور ايبوتيز، يعني على حسب ليبوتيز اللي عطاكم الاستاذ. إلا كان باغ اكزومبل ليبوتيز بان لي ديت سون امبيتي سور لي تيران، دونك هنايا غنحسبو غنشدو على حساب لو طو ديال لي تيران اللي هو 5%. إلا كانوا لي ديت امبيتي سور لي فون كوميرسيال دونك 6%. إلا كانوا لي ديت امبيتي سور لي ماشين 80%، ماشين 1.5%، هما لي ماشين. إلا كانوا امبيتي سور لي مارشانديز سيدير لي ستوك عندكم 1.5%. ويقدروا يكونوا امبيتي بروبورسيونيلمون، يعني
ندخلوهم كلهم، كل واحد على حسب البروبورسيون ديالو. دونك غنخدمو جميع هاد لي زيبوتيز غنخدمهم، يعني نخدم ليبوتيز ديال التيغان، ليبوتيز ديال الفون كوميرسيال، ليبوتيز ديال الماشين، ليبوتيز ديال المارشانديز، و ليبوتيز ديالهم كلهم، يعني لي ديت سون امبيتي بروبورسيونيلمون. دونك نبداو بالكال الاولى. ان المهم اول حاجه راه كنحسبوا على مسيو اكس، يعني هاد لي دروا دونغسترومون ديال لابور اتيتر اون ايرو بروبورسيونيلمون راه ما داخلش في هاد لي زابور اون ايمي. علاش؟ لاني كنحسب غير مسيو اكس، الاخرين ما داخلينش، غير اكس اللي تندخل ياك. دونك اول حاجه غنبداو بليبوتيز الاول ان لو باسيف اي امبيتي بروبورسيونيلمون. دونك كنديروا واحد الطابلو ها هو كنديروا فيه لي زابور. دونك هذا راه خاص غير بمسيو اكس، ما كندخلوش الاخرين لي زوتر راه جابوا اون نيميرير. Donc l'apport, le montant, le pourcentage, l'imputation de passif, l'auto à la sab, le droit de mutation, les droits d'enregistrement, les crédits. Donc les apports, les kinin, les jab monsieur X. Terrain, fonds commercial, machine, marchandise. هادشي اللي جابو هاد monsieur X. Les fournisseurs راه ما كيدخلش. Donc كل واحد كندير ليه المونطون ديالو. terrain 100,000 درهم هي، فون كوميرسيال 80، ماشين 80، والاخرى 60. دونك التوتال 320,000 درهم. كيفاش كنحسب البورسونتاج؟ كنحسب البورسونتاج ديال كل واحد شنو كيمثل من هاد التوتال. دونك كنحسب البورسونتاج ديال لي تيغا، كنشد هاد 100,000 درهم كنقسم على 320,000 درهم وكنضرب في 100. دونك 100,000 درهم مقسوم على 320,000 درهم مضروب في 100. دونك لي تيغا كيمثلوا 31.25% من هاد لابور هذا، هاد لابور، هاد لو توتال ديال لي زابور. فون كوميرسيال لا ميم شوز، 80,000 كنقسم على 320,000 كتعطيني 25%. لي ماشين 80,000 كنقسم على 320,000 كتعطيني 25%. 60,000 كنقسم على 320,000 كتعطيني 18.75%. دونك لا سوم ديال هادو خاصو يكون 100%. دابا لامبيتاسيون، كيفاش كتخدم لامبيتاسيون؟ هنا كنديرو التوتال شحال في لي ديت. لي ديت اللي عندنا هو 60,000 درهم ديال الفورنيسور، 60,000 درهم ديال الفورنيسور هي اللي كنكتب هنا، هي 60,000 درهم. وكنبدا نامبيتي. كيفاش كنامبيتي؟ كنشد هاد 60,000 درهم كنضربها في هاد لي بورسونتاج. نشد 60,000 درهم كنضربها في 31.25% كتعطيني 18 على 1750. دونك يعني ان لي تيغان كيمثلوا 31.25% من لي ديت اللي هو هاد المبلغ ديال 18,750. مفهوم؟ بالنسبه لامبيتاسيون ديال الفون كوميرسيال لا ميم شوز، كنشد هاد ديت اللي هو 60,000 درهم كنضربها في 25% كتعطيني 15,000 درهم. ماشين لا ميم شوز، 60,000 درهم كنضربها في 25% 15,000 درهم. لي مارشانديز 60,000 درهم كنضربها في 18.75% كتعطيني 11,250. دونك اعيد لامبيتاسيون، تنشدو هاد لي ديت فيهم 60,000 درهم هي اللي كنحطها هنايا. شحال ديال اللي في لي ديت؟ 60,000 درهم. ودابا نبقى نامبيتي، يعني كل مره نضربها في لوطو اللي كاين هنايا ديال لي تيغا نضرب في 31.25% عطيني 18,750. لي فون كوميرسيال نضرب 25% عطيني 15,000. لي ماجي نضرب 25% عطيني 15,000. لي مارشانديز نضرب 18.75% تعطيني 11,250. دابا هاد لي طو على حسب لي دروا دو ميتاسيون. لي تيغا قلنا 5%، فون كوميرسيال 6%. هاد لي طو راه هما هادو اللي كاين هنايا كل حساب لا ناتور دو بيان. دونك تيغا 5%، فون كوميرسيال 6%، ماشين 1.5%، مارشانديز 1.5%. ابخي كنحسب لي دروا دونغيسترومون. كيفاش كيتحسبوا لي دروا دونغيسترومون ديال لي تيغا؟ دونك كنشد هاد لامبيتاسيون كنضربها في 5%، 18,750 في 5% تعطيني 937.5. بالنسبه لامبيتاسيون ديال الفون كوميرسيال كنشدها كنضربها في 6% باش تعطيني دروا دونغيسترومون اتيتر اون ايرو ديال الفون كوميرسيال اللي هو 900. بالنسبه لي ماشين 15,000 كنضربها في 1.5% تعطيني 225. بالنسبه لي مارشانديز 11,250 كنضربها في 1.5 تعطيني 168.75. كنجمع على الصوم ديالهم باش يعطيني التوتال. هادو كنجمعهم نضربها باش يعطيني التوتال 2231.25. هاد 2231.25 هما لي دروا دونغيسترومون ديال لي زابور ا تيتر اون ايرو اللي هما بروبورسيونيل. دونك دابا نحسبوا لي دروا دونغيسترومون اللي عاصها تخلص لونتربريز اللي هما لي دروا دونغيسترومون ديال لي زابور بور اي سامبل زائد لي دروا دونغيسترومون ديال لي زابور ا تيتر
onéreux. Donc les droits d'enregistrement, les apports purs et simples لقينا فيهم 6600 ولي زابور ا تيتر اونيرو اللي جبنا من الطابلو لقينا التوتال ديالهم 2231.25. جمعوا المجموع ديالهم اللي هو 8831.25. دونك هذا هو التوتال ديال لي دروا دونجسترومون اللي خصها تخلص لونتربريز. دابا نشوفوا دي زيبوتيز اخرين. لي زيبوتيز اخر ان لو باسيف اي امبيتي سور لي تيران. مي كيقول لك ان لو باسيف اي امبيتي سور تيران سهل هذه باش تحسب لي زابور ا تيتر اونيرو لي دروا دونجسترومون لي زابور ا تيتر اونيرو. شنو كنديرو؟ كنشدو شحال عندنا في الباسيف اللي هو 60000 درهم، كنشدو القيمه ديال الباسيف هاد 60000 درهم ماشي هذا، ماشي شحال في التيران، كنشدو 60000 درهم كنضربها في 5% لامبيتاسيون ديال لي تيران، حيت لي تيران عليهم 5%. ها هي يعني كنشدو شحال عندنا في الباسيف 60000 درهم كنضربها 5% عطاتني 3000. دونك لي دروا دونجسترومون هما لي دروا دونجسترومون ديال لي زابور بو سامبل يعني زائد لي دروا دونجسترومون ديال ابور تيتر اونيرو اللي هما 3000. الا كنخدموا بواحد من ليبوتيز وحده فيهم اللي كنخدموا فيها، وقدر الاستاذ ان يعطيكم في ميم اكزيرسيس ولا ميم اكزامان بليزيور ايبوتيز، يعني كل ايبوتيز كتحسبوا لي دروا دونجسترومون ديالو. دونك هنايا 6600 حيت لي دروا دونجسترومون ديال زابور بو سامبل راه كيبقاو ثابتين، هادو اللي حسبنا في الاول هما كيبقاو. دونك كنزيد لهم لي دروا دونجسترومون ديال زابور تيتر اونيرو اللي هما 9600. L'hypothèse 3. Le passif est imputé sur le fonds commercial. Les droits d'enregistrement des apports à titre onéreux. كنشدو شحال عندنا في الباسيف 60000 درهم في لي ديت فورنيسور، تنضربو في لو طو دامبيتاسيون ديال الفون كوميرسيال اللي هو 6% اللي قلنا في الاول. دونك غيخرج لي 3600. دونك لي دروا دونجسترومون هما لي دروا دونجسترومون دي زابور بيور سامبل زائد لي دروا دونجسترومون ديال ابور ا تيتر اونيرو 3600. دونك 6600 زائد 3600 هي 10200. بالنسبه للابوتيز رقم 5 ان لو باسيف امبيتي سور لي ماشين. دونك كيفاش كتحسبوا لي دروا دونجسترومون ديال لي زابور ا تيتر اونيرو؟ دونك ا تيتر اونيرو دونك كنشدو هاد لي ديت 60000 كنضربهم في 1.5% ديال لو طو دامبيتاسيون ديال لي ماشين اوبجي موبيلي اللي هو 1.5%. دونك يخرج لي 900. دونك لي دروا دونجسترومون هما لي دروا دونجسترومون ديال لي زابور بيور اي سامبل زائد لي دروا دونجسترومون ديال لي زابور ا تيتر اونيرو باش يخرج لي 7500. ديغنيير ايبوتيز هو لو باسيف اي امبيتي سور لي ستوك. دونك لي دروا دونجسترومون ديال زابور بيور اي سامبل زابور ا تيتر اونيرو نشدو شحال عندنا في لي ديت اللي هما 60000 كنضربوهم في لو طو دامبيتاسيون ديال لي ستوك اللي 1.5% باش يخرج لي 900. دونك لي دروا دونجسترومون هما لي دروا دونجسترومون ديال زابور بيور سامبل زائد لي دروا دونجسترومون ديال زابور ا تيتر اونيرو جمعوا لا سوم ديالهم تخرج لي 7500. دونك هذه الطريقه باش كنحسبوا لي دروا دونجسترومون. دابا نشوفوا داخلين في لي فري دو كونستيتيسيون كاين لي زونورير دو نوتير دافوكا دو ويسيي جيستيس مفوض قضائي اكسيتيرا. دونك لي فري هاد لي زونورير هادو ما كيتحسبوش، هادو غير كيتعطاو ليكم تيقول لك مثلا واحد المونطو شحال خلصت لونتربريز هاد لو نوتير. لي زونورير يعني الاتعاب ديال النوتير ولا ديال لافوكا ولا ديال هذا. دونك هنا لي فري دون لا تي في نو ريكوبيرابل. هنا التي في كتكون نو ريكوبيرابل ديال 10%. تي في ما كترجعش لونتربريز حيت القانون كيقول لك ان اي ميسيون مثلا واحد السيرفيس ذات لونتربريز اون كادر بروفيسيونيل واحد الوظيفه بروفيسيونيل بحال عند افوكا ولا نوتير ولا شي حاجه تي في ما كترجعش حيت هاد النوتير ولا لافوكا راه كيخلص تي في للدوله ديال 10%، ولكن التي في ما كترجعش لونتربريز. دونك هنا اكزومبل لي زونورير دو نوتير 1500 درهم اور تاكس. دونك لونورير باش غيدخلوا في الجورنال غيدخلوا ضروري خصني نزيد لهم التي في ديالهم، يعني 1500 درهم غنزيد لها 10% ديال 1500 درهم هي 150 درهم. دونك هادو هما لي زونورير دو نوتير عشان نخلصوا 1650 واخا كاينه التي في راه ما كتدخلش في الجورنال. دونك لي فري دو كونستيتيسيون هما لي دروا دونجسترومون كنزيد لهم هاد لي زونورير، ولكن لي زونورير راه كيدخلوا بالتي تي سي يعني كنزيد لهم اونورير تي تي سي هادي. دونك هادو هما لي فري دو كونستيتيسيون دونك كيكونوا في الديبي فاش كيتكونطابيليزاو. دابا نشوفوا لي فري بريالابل او ديماراج. Les frais préalables au démarrage, فيهم les taxes notariales, وفيهم aussi هذوك les frais de conservation foncière, المحافظة العقارية.
دونك لي تاكس نوتاريال، لي تاكس نوتاريال كيفاش كيتحسبوا؟ كنشدوا الكابيتال سوسيال كنضربوه في 0.5%. دونك هنا المينيموم هو 100 درهم، خصو ما يكونش اقل من 100 درهم. اكزومبل، لو كابيتال سوسيال ديال سوسيتي انونيم اي 800,000 درهم. دونك عفوا هذا المهم هنا لي دغوا دونجسترومون غادي يكونوا ب 1% ياك كيف ما شفنا. دونك 800,000 درهم في 1% 8,000 درهم. لي تاكس نوتاريال قلنا 0.5%، كنشدو الكابيتال سوسيال كنشوفو نضربو 0.5%، دونك عطيني 4,000 درهم. دونك هادو هما لي تاكس نوتاريال. دابا نشوفو لي فري دو كونسيرفاسيون فونسيير، هادوك الرسوم اللي كتخلصو المحافظه العقاريه. ولكن امتى كيكونوا مثلا لونتربريز الا شي واحد جاب لنا مثلا واحد لابور اللي هو عباره عن بيان ايموبل، مثلا شي كونستركسيون باتيمون ولا ايموبل، هذا ضروري انك هاد لا سوسيتي ادير لها التحفيظ، حيت تنتقل الملكيه ديال هاد ليموبل للشركه. دونك ضروري خاصو يديروا ليه لونجسترومون في الكونسيرفاسيون فونسيير، يديروا ليه التحفيظ، ضروري خاصو يتحفظ باسم ديال الشركه، بالاسميه ديال لا سوسيتي. دونك هنايا les frais concernent l'enregistrement d'un bien dans la conservation foncière. Donc هنا كاين جوج الانواع ديال لي فري. كاين لي droits fixes ديال 700 درهم pour le dépôt des pièces relatives، يعني الديبو ديال الدوسي كتخلص 700 درهم، هذه ضروري خصك تخلصها. زائد لي فري ديال l'enregistrement ديال لي بيان ايموبل اللي هما فيهم droits fixes de 1% calculé sur le montant de bien immeuble، يعني 1% عامل لي بيان ايموبل، مثلا الكونستركسيون القيمه ديالها 100,000 درهم، دونك ضروري كتحسب 1% ديال لونجسترومون، زائد واحد لو دغوا فيكس ديال 75 درهم، زائد واحد 75 درهم كتخلصها. هنا المينيموم خاصو يكون 450 درهم، يعني ما يكونش اقل من 450 درهم. الا جينا حسبنا مثلا هاد لونجسترومون دو بيان ايموبل لقيناها غير 300 درهم ولا 250 درهم، دونك خاصنا نديرو 450 درهم، خاصها ما تكونش اقل. دونك هنا اكزومبل، لونتربريز عندهم واحد الايموبل ديال 200,000 درهم، دونك هنا بيديروا لها l'enregistrement في conservation foncière. Donc les frais de conservation foncière قلنا واحد 700 درهم ديال الديبو دو بياس ريلاتيف، زائد واحد دروا فيكس ديال 1%، دونك القيمه ديال الايموبل 200,000 درهم كنضربها في المية، زائد واحد 75 درهم ديال لي دروا فيكس، دونك المجموع هو 2775 درهم. دونك لي فري بريالابل او ديماراج، دونك غنشدو هاد لي تاكس نوتاريال 1000 درهم، نجمعوها مع هاد لي فري دو كونسيرفاسيون فونسيير، ندخلوها في الجورنال بسميت فري بريالابل او ديماراج، غادي يكونوا في الديبي. دونك بقى لينا اخر حاجه هما لي فري دو بيبليسيتي. بالنسبه لي فري دو بيبليسيتي هما لي فري دو بيبليسيتي دون لي جورنال، سوا دون لو بيلتان اوفيسيال الجريده الرسميه ولا لي زوتر جورنال. دونك هنا لا سوسيتي ضروري خاصها، حيت من لي كونديسيون ديال لا كونستيتيسيون ديال واحد لا سوسيتي ضروري من لا فورماليتي دو بيبليسيتي، ضروري خصها دير الاشهار. دونك الاشهار تتخلص عليه. دونك لي فري دو بيبليسيتي، هاد لي فري دو بيبليسيتي راه كيتعطى لكم لو مونطون ديالو، غير هو عنده تي في ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون، هاد تي في ريكوبيرابل يعني كترجع لا سوسيتي انونيم. دونك كيفاش كيتحسبوا لي فري دو بيبليسيتي اور تاكس؟ راه كيعطيوه لكم، يعني ما كاينش شي قاعده باش كيتحسبوا. دونك اكزومبل عندنا فري دو بيبليسيتي اور تاكس 2000 درهم، دونك هذا كونت كيتسمى فري دو بيبليسيتي، غتدخلو بالاور تاكس 2000 درهم، والتي في حتى هي كتدخل ايتا تي في ريكوبيرابل سيغ ايموبيليزاسيون. كيفاش كتحسب؟ كنشدو لي فري دو بيبليسيتي اور تاكس كنضربهم في 20% باش يعطوني 400 درهم. دونك هذه كتدخل فري دو بيبليسيتي في الجورنال 2000 درهم اور تاكس، والتي في ايتا تي في ريكوبيرابل سيغ ايموبيليزاسيون. علاش؟ لان فري دو بيبليسيتي راه كونت ديال ليموبيليزاسيون، كاين في لي زيموبيليزاسيون اون نون فالور. نتمنى انكم استفدتوا من هاد ليكسبليكاسيون هادي. ان شاء الله غندير لكم واحد الاكزرسيس فيه لابليكاسيون ديال هادشي في بليزيور كا.